الحاجز، حاجز السجن في معرة النعمان. الله أكبر ولله الحمد. لواء درع الأحرار يقوم بدك حاجز السجن المتواجد في معرة النعمان. بس اكتب سلاح وطلقه خليه يطلع. الله أكبر. لواء درع الأحرار يقوم بدك الحاجز السجن في معرة النعمان على العصابات الأسدية. الله أكبر. بيطول هاد؟ ايه بيطول. ما لو شايفينه ضربوه. لواء درع الأحرار. لواء درع الأحرار يقوم بالرمي على العصابات الأسدية في معرة النعمان على حاجز السجن. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر ولله.